الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله. يا رب سلام. اللهم اغفر لي ذنوبي. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الصلاة
إله إلا الله لا إله إلا الله. Sakit tak inap? Kayak sebelah ni. اللمبة الخضراء شيطاني मोबाइल di bagi dia lagi. Sambil